كورس اكسل على جدول الكورس. ده فيديو من اصل 57 فيديو مدتهم كلهم 17 ساعة، متقسمين ل4 مجموعات، 3 فيديوهات في مجموعة المقدمة، 17 برنتر، 21 مهارات، 16 مشاكل. التصنيفة الاولى المقدمة تحتوي على 3 فيديوهات، فيديو منهم اللي احنا جواه دلوقتي بنشير لمحتوى فيديوهات الكورس. فيديو اخر يفضل نبدأ بيه بيتكلم عن اهم الكلمات الانجليزي اللي هتتعرض ليها وانت بتستخدم الاكسل. فيديو تالت عنوانه بدايات الاكسل، عبارة عن تمهيد لدراسة الاكسل لشخص ما عندوش اي معلومات عن الاكسل. وبالمناسبة كم كبير من المعلومات اللي هتكون جوه الفيديو هتكون جديدة وبتتسمع لأول مرة للناس المتمكنة من الاكسل واللي بتستخدمه بالفعل. التصنيفة التانية اسمها برنتر وفيها 17 فيديو. طب ليه كل عدد الفيديوهات ده؟ احنا في الوورد بنعمل كنترول بي وبنطبع على طول، لان ال 17 فيديو شاملين كل الامور المتعلقة بالطباعة، من اول تحديد الطبعة المراد استخدامها لحد شكل الاوراق والبيانات المطبوعة. التصنيفة الثالثة معانا وهي تصنيفة اسمها مشاكل، هنختارها هنا من الفلتر ونشوف المشاكل اللي هيتعرض لها كورس الاكسل. عندنا كام فيديو؟ عندنا 16 فيديو هيحلوا لنا 16 مشكلة. اخر تصنيفة معانا بعد كده التصنيفة الرابعة اللي هي مهارات، واللي فيها اكتر الفيديوهات، عددها 21 فيديو. عندنا اول فيديو وهو عن الدوال، بيشرح كل ما يتعلق بالدوال، كل ما تحتاجه بالدوال، اهم الدوال اللي هتستخدمها، وكمان زيادة عليهم حاجة اسمها الكونديشنال فورماتنج. الفيديو كبير شوية لكن شامل كل ما يتعلق بالدوال، بمجرد ما تتفرج على الفيديو ده خلاص انت بقيت ملم ومتقن للدوال والعمليات الحسابية وكمان الكونديشنال فورماتنج في الاكسل. الفيديو التاني وهو عمل فلتر والغائه بالاكسل، برضو لو بصينا على الفيديو هنلاقي برضو وقته كبير. ليه؟ لان مش مجرد الفلتر اللي انا بعمله من شوية قدامكم، لا ده اكتر من نوع للفلتر. في فلتر ادفانسد شوية متقدم، بنلاقي فيه اختيارات تانية مش موجودة عندنا في الفلتر التقليدي، لستة بالاختيارات داخل الخلية. هنا انا قلت لكم من شوية عندي 4 تصنيفات، مهارات وبرنتر ومشاكل ومقدمة. بدل ما انا هكتبها بنفسي في كل خلية او في كل فيديو جديد بضيفه في الكورس، لا ده انا اقدر اعمل لستة، ادوس على السهم الصغير ده والاقي الاختيارات بتاعتي. مجرد بس ما اختار هنا برينتر خلاص انا بدل ما اكتبها لسه واضيع وقت في الكتابه، لا انا كده اختصرت وقت جدا، خليتها مهارات من غير ما اكتبها بالماوس، بس كل شغلي بالماوس. وبعد كده باسورد الاكسل، برضه هنلاقي الفيديو 27 دقيقه. كبير. ليه كبير؟ ان مش مجرد باسورد للورك بوك بتاع الاكسل وخلاص، لا ده انت ممكن تعمل باسورد لصلاحيه معينه، ففي اكتر من مهاره هنتعلمها في الفيديو ده. واخر فيديو في المهارات وهو اشارة خلية الاخرى، زي ما كده وقفت على الخلية نقلني لمكان تاني خالص، او ان انا عندي هنا خلية. لو هنظهر بقى كل فيديوهات الكورس هنلاقي هنا مثلا في خلية مكتوب فيها رقم، الرقم دوت هو الرقم اللي في اسفل اللي هو اجمالي دقايق الكورس. لو احنا عدلنا هنا 16 دي خليناها 17، هنلاقيها سمعت على طول في نفس الخلية، وسمعت برضو في الخلية اللي هي في الاخر، لان دي خلية معمولة بدالة اسمها صم، واخدت منها نسخة اللي هي في اشارة خلية الاخرى، الفيديو بتاع اشارة خلية الاخرى اخدت منها نسخة نفس الهيئة بتاعتها. فلو عدلت 17 دي خليتها 16 هتسمع فيها بكل سهولة. ازاي نقدر نوصل لفيديوهات الكورس؟ اكتب في سيرش اليوتيوب اسم القناة تصنيف، ادخل على القناة ثم روح على البلاي ليست، هتلاقي بلاي ليست اسمها كورس اكسل على جدول الكورس، لان كل الافكار والمهارات والشرح في الفيديوهات ال57 هتطبق على جدول كورس الاكسل المكتوب في شيت الاكسل. يعني لو بيتم شرح دالة الجمع صم هتلاقيني بجمع بيها عمود عدد دقايق الفيديو، لو بيتم شرح ازاي نعمل لستة اختيارات هطبقها على عمود تصنيف. فانت مش قدام كورس مبسط، انت قدام كورس المبسط والمعقد فيه مشروح على جدول الكورس نفسه.